سلام. الفيلم ديالنا كيبدا مع واحد الفار كيجري وسط الحيوط، وفي واحد النهار هاد الفار مشى للسرير ديالو باش ينعس، وكان قبل ما يغمض عينيه غيتفاجأ بالمسامر داخله ليه من كل جهه في الحيط، فبالزربه هرب من تما. في نفس الوقت غنشوفوا واحد الشخص سميتو ويليام، هو اللي كان شاد المسدس ديال المسامر وكيحاول يسيد الفار. فمن بعد ما دخل بزاف ديال المسامر، الفار حصل بين زوج مسامر، والمسمار الثالث كان صافي غيقتلو. ولكن في اخر لحظه غيجي روبي واللي هو الاخ ديال ويليام، واللي غوت على ويليام باش يعاونو يطلعوا البانيو الجديد للفوق. هذاك الوقيته الفار استغل الفرصه وهرب من تما وتخبى في واحد القرعه ديال الزاج. وملي كانوا روبين وويليام كيطلعوا في البانيو، روبين غيشوف الفار في القرعه ديال الزاج، وكان الشكل ديالو كيخلع. في هذيك اللحظه تخلع وطلق البانيو وطاح هو وخوه من الدروج. من بعد هادشي قرروا انهم يتخلصوا من الفار، وحطوا مصيدات في كاع البلايص باش يشدوه في اسرع وقت، وبقاو جالسين كيتسناو الفار يخرج. ولكن الفار كان رد البال مزيان وكيدوز من المصيدات بكل سهوله، حتى وصل للتبصيل ديال الكراز، رمى واحد الكرازه على المصيده. في هذيك اللحظه بداو كاع المصيدات اللي بقاو كيتسدوا، والفخ اللي داروا الخوت صدقوا هما اللي طاحوا فيه. ولكن روبين وويليام من بعد هادشي ما سكتوش، جابوا مكنسه كهربائيه وبداو تابعين الفار في الدار كامل. وملي دخل الفار للغار ديالو، روبين وويليام حطوا المكنسه في الغار، والخرطوم ديال المكنسه كان كيخرج الماء. اما الفار فهرب من تما وكان واقف بعيد وكيتفرج فيهم، وهما فرحانين وكيصحاب لهم باللي صافي تخلصوا من الفار. ولكن ما كانوش عارفين باللي المكنسه كانت كتخرج الماء ديال الصرف الصحي، والكيس ديال المكنسه في هذيك اللحظه عمر بزاف حتى تفرقع في وجههم. روبين وويليام من بعد هادشي قرروا انهم ما يرتاحوا حتى يتخلصوا من الفار، فجابوا واحد الخبير في التصياد ديال الفيران، وهادشي باش يشد لهم الفار ويهنيهم منه في اسرع وقت. وهذا الراجل اللي جابوه كان مندوب في الشركه ديال الفيران، وكان باين عليه باللي خبير وعارف اش كيدير. قال لهم غير ارتاحوا حيت نتوما اختاريتوا الشخص المناسب، وهو الوحيد اللي غيهنيهم من هذا الفار. من بعد شويه الخبير بدا كيقلب على اي دليل في الدار، وهادشي باش يقدر يوصل للفار. من بعد مده ديال البحث الخبير لقى دليل وعرف منه باللي الفار ما كبيرش بزاف، ولكن ذكي وغيلقى صعوبه باش يشدو. من بعد جبد الماتيريال ديالو واحد الكاميرات ديال المراقبه في البلاصه اللي ساكن فيها الفار باش يقدر يعرف البلايص اللي كيتخبى فيهم. ولكن الفار كان ذكي، دخل وقطع الاسلاك ديال الكاميرا وفصل الاشاره على الخبير. وماشي غير هادشي، خدع حتى السلك وخرج بيه من الدار وربطو مع الموتور ديال الخبير وخدمو. فهاديك اللحظه السلك بدا كيتجر وكيجر مع الخبير في الدار كامله حتى رونها. من بعد هادشي اللي وقع روبين فقد الاعصاب ديالو، مشى بالزربه وخدا البندقيه ديال الخبير وحلف حتى يصفيها للفار. والفار في هذيك اللحظه تخلع وتخبى في اول حفره لقى قدامه. روبين تبعو بلا ما يتردد تحت البندقيه في الحفره، وما كانش عارف بلي البندقيه موجهه لواحد القنبله تحت الخبير بالغلط. فروبين ملي تيرا في الارض الصاله ديال الدار كامله انفجرت والارضيه ديالها طاحت. من بعد ما الخوت عرفوا الموقف اللي هما فيه، قرروا انهم يصلحوا الدار ويعرضوها في المزاد. والعمر ديال الدار كان اكثر من 200 سنه، يعني كتعتبر اثريه وغتجيب لهم ثمن كبير. من بعد مده وبالضبط في النهار ديال المزاد، الناس تجمعوا من كل بلاصه باش يشريو الدار. وملي المزاد بدا الفار بدا في التحركات ديالو عاوتاني، خرج من بلاصتو شد واحد الكارو ورماه في الشعر ديال واحد المرأة، والناس اللي حداه كانوا مستغربين على الشعره كيخرج منه الدخان. باش علات العافيه في الشعر ديال السيده، روبين قرر يتصرف وخوى على الكاس ديال الشراب، وهادشي اللي دار زاد شعل العافيه في الشعر ديال السيده، والمزاد كان غيترون. روبين باش ينقذ الموقف مشى جاب واحد التيو ديال الماء وخشى في البلاصه اللي تيكون فيها الفار. من بعد فتح روبين على حدو باش يعطل الفار بالمساله المزاد، ولكن هادشي اللي دار ما عطلش الفار، بالعكس الفار كان مستمتع. وحيت الكميه ديال الماء كانت كثيره بزاف، جا راس الحيط وغرقوا الزبائن اللي كانوا غيشريو الدار. ويليام خرج لهم بالزربه وطلب منهم يطمئنوا، وقال لهم باللي الماء غير اختبار للدار باش يتاكد باللي مزيان وما كاينه حتى شي حاجه غتاثر فيها. وقبل ما يكمل هضرته الدار ما استحملاتش وطاحت كامله في الارض. وبطبيعه الحال من بعد ما الدار مشات، ويليام وروبين ركبوا في الطوموبيل وقرروا يمشيو للمصنع القديم ديالهم. ولكن المفاجاه هي ان الفار ما خلاهمش وبقى شاد في الطوموبيل من التحت. من بعد شويه الخوت وصلوا للمصنع، وحيت النهار داز عليهم صعيب نعسوا فوق المكتب. ملي فاقوا في الصباح لقاو الماكينه ديال المصنع خدامه، ولكن الغريب في الامر ان الماكينه خرجت لهم كره ديال الجبن وماشي ديال الخير. وملي داقوا لقاو المذاق ديالها حلو، وتفاجئوا ملي عرفوا باللي الفار هو اللي دار هادشي كامل. في هذيك اللحظه روبين عرف باللي الفار باغي يعاونهم، وكيقول لهم يخدموا المصنع عاوتاني. من بعد مده ويليام وروبين خدموا المصنع، ولكن في بلاصه ما يصنعوا كرات ديال الخيط بداو كيصنعوا كرات ديال الجبن، وهادشي اللي خلاهم يتشهروا في العالم كامل. ودابا ويليام وروبين ولاو اغنياء. بطبيعه الحال هادشي كامل بسبب الفار. هنا غنوصلوا لنهايه الفيلم ديالنا. الا عجبك الفيديو ما تنساش ضرب معاك ديك لايك، الا ما كنتيش مع ابونيت ابونا باش يوصلك الجديد. المهم هذا ما كان معكم زويقير، تلاقاو في الفيديو الجاي.